الله جاهز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إليكم الشعر الذي أطلعته بمناسبة عرس الولد محمد عبد الملك حفظه الله تعالى. قلت فيه: يا ابن عبد الملك يا عريس قد المثالي، ألف مبروك عبر الأيام والليالي، ألف مرحب في ضيوفنا والأهالي، فوق عيني فوق رأسي يا رجالي، عرس حالي وعريسنا اليوم غالي، أنت فخري وضماري ورأس مالي، وأنت أغلى ما بدا الدنيا بقالي، حامل اسمي رافعا له بالعلالي، جيت طفلا ورجعت سيد الرجالي، ثم حققت الذي كان في خيالي، وصرت نجمي ثم بدري وهلالي، وراية الحاق ذي ترفرف بالعلالي، فوق كاحب وسب الإب والجبالي، زدت عزا بمسكنك شامخ قبالي، ورأس جدو سار مرفوع بالعلالي، صرت في العلم والعمل شابا مثالي، وكمال الدين عرسا بالحلالي، وصرت أنجح شخص ما بين العيالي، فيك أعتز بين ربعي والأهالي، وسند لي حينما يهتد حالي، وإن رحلت سيكون مرتاح بالي، قد تركت من يصون حالي ومالي، وعريسا ثم رجال الرجالي يحمل اسمي وسلوكي وجمالي، وقصيدي مثل ما زيد الهلالي، ومنية الجد أن تكون أسعد ليالي، ثم أختم بالصلاة هذا مقالي على نبينا صاحب الجاه والجلالي. والسلام عليكم ورحمة الله، وأهلا وسهلا بكل الضيوف والسامعين جميعا، تحياتي لكم. هذه القصيدة مهداة من الولايات المتحدة الأمريكية، ولاية نيويورك، كتبها جد العريس شاعر المهجر محمد ابن محمد الحاج إلى حفيدها العريس الغالي محمد عبد الملك محمد الحاج، وكما هي مهداة من كافة آل الحاج المقيمين في ولاية نيويورك. أداء المنشد أبو أمير. العب الله يا سلام، اسمع الأحباب عاشق، مرحبا ترحيبي بصوت الواصل والحضور أهل الشهامة والجمال، المرحبا عالمكرمات ترحبوا يا ضيوفنا والراس طايل، عالكرم والجد هلا عدى المخايل، الزحاسي حدها في حفل علي القادر صقر الفعايل، محمد اللي بالفخر صايل وجايل، شيخ العز وشيخ الناس، الحفيد اللي على عرش المراجل محسمي وقت الشدايد والثقايل، له شبوح طايله محمد وطيبه غدا مضرب مثايل، حامل اسمي بالفخر والمجد شايل، بالحياة لنا الممايل، يا محمد انت يا فخر القبايل، اسمك الدقاق يا تردسايل، والبيوت النادره يا العريسك شخص زين، يوم عرسك تحتفل بالمدينه ولاكتبارك والفرح فيها يطول. اسمع العم دعالك يا الحفي على السعد لك والفرح عمر مدين بالسنين المقبلة، ألف ألف مبروك يا ابن عبد الملك، اسمع وين الشباب أرفع.
شايل الحياة لنا الممات. يا محمد أنت يا فخر القبائل باسمك الدكاتك أبيض الفسايل والبيوت النادرة. عريسك شخص زين يوم عرس تحتفل بالمدينة ولك تبارك والفرح فيها يطول. يا محمد النادر عليك المدحني يا كاسب النواسي يا محزن موثيق يا الكريم ابن الكريم والله يرحم عبد الملك اللي رباه الوفاء والمرجلة وقت المواقف اعدمت واهل جنا ربعك اهل المرجلة واهل الفعايل صيدهم العز وتاريخ حافل والنعم سبعة نعم نعم بال الحاجية فخر القبائل الرجال اهل المكارم والمثايل حيه الله من كبير. واخر كلامي بالدعاء لك يا الحفي على السعد لك والفرح امر مدين بالسنين المقبلات.